حلقات حالة خفية السنة دي من بورت السودان، بورت السودان المدينة الجميلة خلفي هذا البحر الجميل، ودي احنا في مدينة بورت السودان ونشوف الحلقة. حبابك، الله يخليك. بارك الله فيك. معاك محمد. محمد، الاخ محمد. محمد. ايوه، قناه التشومه، معاك هنا قناه التشومه. ايوه. اخ محمد، ماذا انت قائل لهذا البحر؟ ما شاء الله، تمام. ماذا انت قائل لهذا البحر؟ هل انت تريده؟ كيف ما اريده يا اخ؟ ده وطني يا اخي. يا سلام، وهل خلايك يا اخي من 62. طيب، سيكولوجية المبدا العام في اطار الخاص، هل عندها سيكولوجية محددة بتأطرها؟ ايوه، بحددها. كيف بقى؟ بحددها بالحدود بتاع البحر ده، بحدده تمام. العمق تمام. الاثري للمفردة ذاتها داخل البيت، بيت المقصود. عمق. في العمق ده، هل أيوة. عنده اطار محدد عمق. ايديولوجي؟ ايوه، حد ما عنده حده لما آخر. طيب، فلسفة العام لما تخش في فلسفة الخاص، هل عندها ذاتية؟ ذاتية عندها شجر ناعم عندها. هل في تغسل الحقيقة الامر في اطاره في اللا زمان ولا كثير مكان؟ منه وصعب تطلع منه ده. هل في اللا زمان ولا مكان في اطار محدد للا مكان ولا زمان؟ لا لا. لا يا اخي. لا لا، محدد ما في حدود ما عنده نهائيا. فحدد ما الا يكون إيه واطي. طيب، ماذا انت، هل انت تحب ان تنقمص في ذاتك؟ ايوه، 14 قدم، 16 قدم، 18 قدم. عندك فلسفة او رؤية انبجاسيه؟ كان عندي لكن خليت الانبجاس؟ ايوه، خلاص. اخر مرة انبجست سنتين. أمران. ما تعرف تنبجس يا؟ أمران.